السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير يا رب. ونبداو الحصه ديالنا مع الامتحان الجوي. واقيلا واش الامتحان الجوي يقدر 11 ولا 12 ما عقلتش. المهم التكست راهي عندكم، كلشي يحط الاسئله الاجوبه بلوتو باش يشوف معايا. الو غادي نقرا لكم التكست. الو هنايا جون travaillait، قلت لكم الصوره. جون travaillait dans l'entreprise familiale، يعني ماذا؟ جون هو اسم شخص، يعني كيخدم في الشركه ديال العائله او المقاوله ديال العائله. et faisait beaucoup d'heures، وكان تيخدم كتر من السوايع اللي كاينين عنده. qui le retenait loin de sa femme et de ses enfants. هاد السوايع اللي كيخدم خارج اوقات العمل ديالو كيخليوه بعيد على الزوجه ديالته والاطفال ديالو. même pendant les vacances، حتى في اوقات العطله. bien que sa charge de travail et ses responsabilités soient de loin supérieures à celles d'autres salariés. قال لك رغم ان الخدمه الكثيره اللي عنده والمسؤوليات الكبيره اللي عنده هما اكثر من الناس سيل دوطخ، يعني الخدمه اللي كيخدمها هو اكثر من الخدمه اللي كيخدموها السالاريي. شنو هما الاجراء زعما دوك اللي خدامين معاه؟ son père payait à tous le même salaire. كان الاب ديالو كيخلصهم كاملهم نفس الاجره، واخا نورمالمون هو خاصو يخلصوا اكثر منهم كيخلصهم نفس الاجره. pour qu'il n'y ait pas de favoritisme disait-il. قال لك باش ما يكونش هناك فرق او تمييز بينهم. disait-il يعني ما يقوله الاب، وبا اللي تيقول هضره تيقول لك باش ما يكونش الفرق بين ولدي وبين الناس الاخرين كنعطيهم نفس الاجره الوغ كو ولدو كيخدم اكثر خصو يخلصوا اكثر. craignant d'affronter son père، يعني مخافة أن يواجه الأب ديالو. جون ne s'en est jamais plaint publiquement، يعني جون لم يكن يشتكي زعما قدام الناس. مي اون بريفي، ولكن زعما فاش يكون بوحدو تيتشكى. ce surtravail et cette injustice le mettait en colère. قال لك هاد الخدمه الكثيره وهاد الظلم اللي كيحس به تيخليه تيحس بالغضب. enfin il comprit، واخيرا il comprit qu'il fallait que cela change، يعني اخيرا فهم بان هادشي خاصو يتبدل. rassemblant tout son courage، يعني كيجمع جميع الشجاعة ديالو كيجمعها. il décida de discuter de sa situation avec son père، يعني كيقرر انه يهضر على الوضعية ديالته مع الاب ديالو. شنو قال؟ nous étions à un dîner، يعني كنا كنتعشاو. quand j'ai dit à papa que je souhaitais lui parler، مني قلت الاب ديالي بانه بغيت او تنتمنى نهضر معاه en privé على انفراد. je lui ai déclaré que je voulais passer les vacances avec ma femme et mes enfants. قلت ليه بغيت ندوز العطله مع الزوجه ديالي ومع الاولاد ديالي الاطفال ديالي. quand je ne ferai plus d'heures que je ne ferai plus d'heures supplémentaires، قال ليه ما باقيش غادي ندير سوايع زايد على الخدمه ديالي. et que je voulais un salaire correspondant à mon travail، وقال ليه بغيت واحد الاجره اللي تكون مناسبه مع الخدمه ديالي. Jean a parlé fermement mais très respectueusement، يعني جون هضر بطريقه مع الاب ديال بطريقه شويه اللي هي طريقه اللي هي ماشي نقولوا خايبه، يعني فارم، يعني بكل زعما بكل جرأه في نفس الوقت، يعني بواقعيه، يعني ماشي شي حاجه اللي غادي تقلق منها حتى شي حد. مي تري ريسبكتوزمون، ولكن باحترام لانه كيحترم الاب ديالو. لا réaction du père n'a pas été celle dont le fils avait peur. قال لك ولكن ردة الفعل ديال الاب ديالو ما كانتش ديك اللي كان يتوقع الابن كان خايف. كان ما كانش ماشي ديك ردة الفعل اللي كان الابن كيخاف منها، هو كيتحابو شبا غيدور فيه. اشنو قال؟ بابا a mieux pris la chose que je n'avais prévu. قال لك الاب ديالي تفهم الامر على داكشي اللي كنت انايا داير في راسي بانه ممكن زعما يجي عليا ولا يغوت عليا. j'ai l'impression qu'elle éprouvait à la fois، قال لك انا كنت نحس بانه كان يحس à la fois يعني في نفس الوقت بالغضب مني وفيرتي والافتخار، يعني كيفتخر بيا في نفس الوقت الغضب. داكوغ. الوغ دابخي ويليام يوري، شنو قلت لكم دائما وقت ما شفتوا دابخي اللي كيتبعها هو اسمه الكاتب. دابخي ويليام يوري بوين كومون دير نو، كيف نقول لا بوين اديسيون دو سوي، يعني هنايا عندكم اسم الكاتب اسم الكتاب دار النشر اللي هي دو سوي. الوغ السؤال الاول de quel livre ce texte est-il extrait؟ قال لك من اي كتاب
أخذ هذا المقتطف مش من الكتاب. الكتاب هو هذا كومون دير نو. كي لوتور دو سو ليفر، من هو كاتب النص؟ هو ويليام أوري. وغنكتبوهم في هذا الجواب ديالنا. غادي نكتبو أول حاجة لو ليفر هو كومون دير نو. D'accord. L'auteur هو ويليام majuscule Ury. ويليام أوري. داكوغ. الوغ هذا بالنسبة للتمرين الأول. شو دابا التمرين الثاني. ويليام افيك دو زيل، سمحوا لي. التمرين الثاني قال لك كا دوموندي جون ا سون بير، ماذا طلب جون من أبيه. غتشوفوا هنايا راه مكتوبه هنايا. قال ليه اول حاجه بغيت جو فولي باسي لي فاكونس افيك ما فام اي مي زونفون، بغيت ندوز العطله مع وليداتي ومع مرتي. اي اوسي ماشي هادي، ماشي جو نفولي بلو فيغ بغا عطاني بغا. ملي كتشوفوا فولي هو الطلب، ملي كتشوف فولي يعني اللي موراه هو الطلب. جو فولي ان سالير كوريسبوندون ا مون طرافاي. حنا غنكتبوها ولكن ما نكتبوهاش بضمير جو، غنكتبوها بإل صافي. وغادي نديرو جون. كيفاش كتبها لنا؟ جون demandé à son père de passer les vacances avec sa femme et ses enfants, et aussi un salaire correspondant à son travail. يعني يناسب الخدمه ديالو. هادو بالنسبه لهاد الجوج الجمل ماشي بالضروره واخا تخطئوا فيهم، المهم الفكره تكون صحيحه، تكون عندك باسي لي فاكونس وبغا ان سالير. الا كانوا هادو واخا تكون الفكره شويه خاطئه في التعبير، راس حنا اللي كيهمنا هو اننا نعرفوا واش فهمتي واشنو مطلوب منك. صافي. نمشيو دابا للسؤال الثاني الثالث. السؤال رقم 3. السؤال رقم 3 قال لك Pensez-vous que Jean a raison de faire cette demande à son père؟ واش كتظن بان جون كان عنده الحق انه يطلب هذا الطلب من الاب ديالو؟ اش بان لكم؟ نعم. ميمكنش الانسان يبقى يخدم واحد الخدمه وكيتكرفس عليه با وفي الاخر يخليه، خصو يقول ليه. غادي نقولوا وي هنا في الاول. لا دوزيام فراز جوستيفي فوتر ريبونس، وغادي نوجدوها من النص وغادي نقولوا مثلا هنايا علاش كان عليه يدير هكا، لانه il travaille parce que ce travail هاد لو travail ديالو لو retenait loin de sa femme et de ses enfants، لان هاد الخدمه هادي كتبعدو على دارو، على الزوجه ديالتو، على وليداتو. اي اوسي سميتو كو سون travail est plus supérieur que les autres، يعني كان تيخدم اكثر من الناس الاخرين. داكوغ. هادو هما الاجوبه اللي غادي يكونوا عندنا. وغادي نقولوا في لا بروميير وي، وفي الثانيه غادي نقولوا هنايا مثلا وي جون ا ريزون، وي جون ا ريزون. لا جوستيفيكاسيون ديالنا ممكن كاع حنا ما نديروش هادي، حنا نديرو غير لا جوستيفيكاسيون. درنا في الاول وي، نكتبو هنايا نكتبو وي جون. كيفاش كتكتب هاد جون؟ كتلف عليا. وي داكوغ هي هاديك جون ا ريزون. لا جوستيفيكاسيون ديالي هي عطا الله ما نقولوا ce travail, son travail le retenait loin
sa femme et de ses enfants. ونقدروا تاني نقولوا وحده شحال بغاو ما وحده ياك قال لك جوستيفيي شحال من وحده بغاو جوستيفيي فوتر ريبونس اذا درتي غير هذه صحيحه او نقدروا نقولوا il travaille plus que les autres salariés يعني كيخدم اكثر من الاجراء الاخرين هويا كيخدم اكثر منهم que les autres salariés حدا فيهم غادي ديروها ولا درتوها راه صحيحه. نمشيو دابا للسؤال رقم 4. السؤال رقم 4 قال لك لو بير a-t-il accepté cette demande. قال لك واش الاب قبل الدوموند طلب ديال الابن ديالو واخا انا ما بينوش لينا ولكن في الباطن قبلها الى اكسبتي غادي نقولوا وي الى اكسبتي لانه باينه غير من باش عرفناها. قال لك جوستيفي فوتر ريبونس لان بينوا هنا شي حوايج لان الاب بغى. شنو هي اول حاجه؟ قال لك اول حاجه لا رياكسيون دو بير هي لا رياكسيون دو بير n'a pas été celle dont l'enfant avait peur. يعني قال لك ردة الفعل تاع الاب ما كانتش هي اللي كان متوقع الابن ديالو اللي هو كان خايف من باه. وحده اخرى كاينه بابا ا ميو بري لا شوز كو جو نو لي بريفو يعني الاب ديالي خدا الامور بواحد الطريقه اللي انا ما كنتش متوقعها. وكاين واحد اخر تاع جي لامبرسيون كالي بروفي ا لا فوا كولير اي فيرتي وتيقول لك كان عندي احساس بان الاب ديالي كان تيحس بالغضب وفي نفس الوقت بالفخر من جهتي. يعني اذا يعني قبل الفكره نتاع الابن ديالو او قبل لا دوموند ديال الابن ديالو. وغادي نقولوا وي le père a accepté. D'accord. ونمشيو للبي وغادي نكتبوا لي جوستيفيكاسيون ديالنا. كاينه هذه اللي قلت لكم قبيله ديالت لا رياكسيون دو بير وغادي نكتبوا حتى نتوما عندكم ديجا ورقه عندكم ورقه سميتو في الجروب الواتساب وجروب ديال سميتو ديال الفيسبوك حتى البير ها لا جوستيفيكاسيون الاولانيه. الا ما كتبتوش هذه ممكن تكتبوا هذه الثانيه هذه اللي هي بابا ا ميو حتى بريفو. وكاينه الاخرى انا اش نكتبهم كاملهم على حسب كل واحد فيكم اشنو هي الجمله اللي كتب باش يعرف ان راه عنده صحيحه. نتاعت جي لامبرسيون حتى فيرتي. هادو اللي كتبتوهم وحده فيهم بالحق وحده فيهم اللي كتبتوها غتكون صحيحه صافي. نمشيو دابا للسؤال رقم 5. السؤال رقم 5 قالوا لكم فيه donner 2 sentiments éprouvés par Jean. قال لك عطاني جوج ديال الاحاسيس اللي كيحس بهم جون في النص. اول احساس هو كاين عندنا هنايا كولير الغضب وحتى لانجستيس الظلم. هادو احاسيس ديالو وكذلك احساس ديال الخوف حيت كان خايف انه يقول لباه ها هو ديال لا كرانت خايف انه يقول لباه سميتو يقول ليه الطلب ديالو. كاين عايثاني وحده اخرى كاتبين عليها اللي هي بور. هادو كلهم احاسيس بور ولا كرانت بحال الا ما عرفتوش تكتبوهم كتبوا غير هاد لو فيرب هذا كتبتو راه صحيح 100%. هادو بالنسبه للجون. اما نشوفوا احساس الاب donner 2 sentiments éprouvés par le père d'après son fils. يعني تعطيني جوج الاحاسيس حس بهم الاب على حساب داكشي اللي قال الابن ديالو وغنلقاهم في الاخر ديال سميتو لي هي شنو قال لنا ولدو. قالنا كنت احس بان ابي احس في نفس الوقت بالغضب ثم الافتخار. اذا الاحساس الاب هو لا كولير اي لا فيرتي. داكوغ. وغادي نمشيو نكتبو سونتيمون دو جون باش نفرقوا بيناتهم. هادي ا دو جون شنو هو هذا الاحساس اللي كان عنده
كاينين بزاف. كاينه لا بور، ما عرفتش تندير بور اي كولير، او كاين فيكم اللي غادي يكتب ليا مثلا راه مكتوبه تمايا انجستيس وكاينه كرينيون، هادو كلهم صحيح بالحق. بالحق الا درتو كرينيون ما ديروش بور، حيت بحال هادي بور هي الخوف، كرينيون هي الخوف. دابا غنشوفوا الاحساس ديال الاب، سونتيمون دو بير. سونتيمون دو بير هو كولير، هذا سمحوا لي ماشي هذا خامسا، هذا سادسا. كولير اي فيرتي والافتخار، الغضب والافتخار او الفخر. داكوغ. واش دابا نشوفوا دوزيامون لونغ. هاد لونغ لقيت فيها اخطاء من ناحيه المطلوب منكم. الوغ نشوفوا دابا لا لونغ. قالك relevez le coordonnant employé dans la phrase suivante et dites ce qu'il exprime. هاد الجمله هذه اللي عندكم هنايا غنجبدوا منها واحد لو كوردونون اللي استعملوا فيها وغنقولوا علاش كيعبر. حنا شفناهم كاينه مي او اي دونك اور ني كار. ملي غنقراو الجمله كاملها غيبان لنا بانه لو كوردونون اللي كاين هنا هو مي. اذا قال لك جبدوه، حنا غنجبدوه. وشنا هو الدور ديالو في الجمله كاسكيل اكسبريم. كنا شفنا بانه مي اكسبريم اش لوبوزيسيون ولا تنقدروا نقولوا حتى لا كونسيسيون. وغادي ندير رقم واحد وغادي نكتب مي وغندير قدامها تساوي وغنقول هاد مي هادي اكسبريم لوبوزيسيون. الا كتبت لوبوزيسيون ما نكتبش لا كونسيسيون، سوا تكتب اوبوزيسيون سوا تكتب كونسيسيون، حدا فيهم راه عندهم نفس الدور، يا اما تكتبوا اوبوزيسيون يا اما كونسيسيون. شوفوا التمرين الثاني. داكوغ هذا فيه ا و بي. الوغ ا بي يعني باقي ما وصلناش للتمرين الثاني. التمرين الثاني مكتوب بي. Reliez les deux phrases suivantes de manière à exprimer la concession par une subordonnée circonstancielle. La concession ملي قال لك relier يعني شنو هو الدرس اللي بغاو منك؟ الدرس ديال لا كونسيسيون لوبوزيسيون اللي فيه bien que quoi que mais or. اما الا قال لك exprime la concession ولا fait la concession انا راه ولاو الدرس ديال قبول الفكره ثم رفضوها. غير واحد الخطا انا دايرين لكم لا سوبوردوني سيركونستانسيال راه ماشي سوبوردوني، راه سوبوردوني هي الجمله هي كاينه عندكم، كاينه الجمله كامله جمله في جمله. خاصهم يكتبوا لكم هنا ان سوبوردونون يعني اداه. الا قال لك عبر بالسوبوردوني يعني عبري بجمله وانت عندك الجمل. اذا يعني باش عوض ما يقولوا اداه قالوا عوض ما يقولوا سوبوردونون قالوا سوبوردوني، ما عليناش يعني فيها لا كونسيسيون. اذا عندكم هنا جوج الجمل. جون ني با كونتون دو سات سيتوياسيون. جون لم يكن فرحا بوضعيته. il n'en dit rien à son père ولا يقول شيئا لأبيه. الوغ حنا باش نعبروا على لا كونسيسيون هنايا عندنا لي زيكسبرسيون تيكونوا في راس الجمله بحال بيان كو بحال ميم سي. وكاينين دوك تنقول لكم ساهلين اللي كنحطوهم بين جوج الجمل اللي كيجيو بلاصه النقطه ساهلين بحال بحال مي اور بورتون توتفوا نيوموان. حنا اش غادي نديروا؟ غادي نديروا ثلاثه الامكانيات واللي درتوها فيهم راه صحيحه، ولكن انتبهوا اللي بغى يدير بيان كو يكون قاد بها. بيان كو اللي كيتبع سوبجونكتيف. اذا فين غنديروا بيان كو؟ كتكون في راس الجمله غادي نديروها هنا، ولكن لو فيرب اللي غيتبعها غنردوه في السوبجونكتيف. الا نتوما ما قادرينش تحفظوا السوبجونكتيف او ما قادروش توظفوا السوبجونكتيف وكيف ما هنايا ما حددوش لكم وي داكوغ سمحوا لي ان سوبوردونون. ملي كاين ان سوبوردونون يعني ما غاديش نديروا مي، ما غاديش نديروا اور، ما غاديش نديروا بورتون، هذوك ما كيتسماوش دو سوبوردونون، غادي نديروا كيتسموا ادفيرب. اذا يا اما غنديروا هنايا بيان كو ولا كوا كو، يا اما غنديروا ميم سي، حيت ميم سي سي ان سوبوردونون. الا درنا الاخرين غتحسبنا خطا، واخا هما صحاح في الجمله، واخا هما راه صحاح نقدروا نديروهم، ولكن هذيك مي اور بورتون سوبوندون ماشي ديال ماشي سوبوردونون. هادوك سون دي ادفيرب هما نفس الدور عندهم، ولكن هنا حددوا لينا.
اذا غندير اما بيان كو اما كواكو اما ميم سي. الا درت ميم سي هي غنديرها بلاصه بيان كو، ولكن باش مزيانه ما غاديش نبدل لو طون، غتبقى الجمله كما هي صافي. انا غندير لكم بجوج ميم سي و بيان كو. الوغ الا انا اختاريت ندير بيان كو هي باش غنبدا الجمله ديالتي، غادي ندير بيان كو ونكمل الجمله الاولانيه، ما نقلب حتى شي جمله. بيان كو جون، وغادي نحيد ديك او ديك ال اللي كانت اي او اس تي اللي كانت هنايا ما غتبقاش، غنضرب على لان بيان كو كيتبعوا سيبجونكتيف، وغادي ندير بيان كو جون نو سوا، يعني هنايا ردوا البال نو سوا با كونطون، وبلاصه النقطه غترجع الفاصله il لا باقي ما كملناش دو سا سيتوياسيون، وغندير فاصله بلاصه النقطه il غنرجع اي ماجوست مينيسكول ils n'ont rien dit. وحده نفس الجمله انا مثلا ما عرفتش نصرف لو فيرب، ما عرفتش نصرفو، بنخليه كيف ما في المطبوع حتى حاجه ما نبدلها، ندير ميم سي، والتايه غتكون بحال بيان كو كتكون في راس الجمله، وغادي ندير ميم سي جون نو سي لا فين هي، وغنخلي كيف ما لو طون اللي كاين ما غنبدلوش. ميم سي جون ني با كونطون، رغم ان جون ليس فرحا، ميم سي جون ني با كونطون de sa situation, virgule, il n'en dit rien à son père. شفتوا دابا الفرق بيناتهم؟ الجملة المنطلق اللي عطاوني بلا ميم سي هي هادي جون ني با كونطون دو سا سيتوياسيون ils n'ont rien dit, ils n'ont dit rien à son père. هادي هي الجمله اللي عطاوني في الاول، ما بدلت فيها حتى شي حاجه. منين طلبوا مني ان سوبوردونون بدلت، ما غاديش ندير دوك تيكون فيهم مي او غادوك ماشي سوبوردونون. مادام انا طلبوا مني ان سوبوردونون عطاني اختيار، الا انا كنعرف بيان كو كيتبع لو سوبجونكتيف وانا مثلا ما عرفتش نصرف هذا في السوبجونكتيف، نمشي ناخذ وحده بحالها بحال بيان كو وحتى هي كدار في راس الجمله، ولكن لو طون ما كيتبدلش، ونحطها انايا ونكمل الجمله ديالي صافي. نشوفوا دابا la question la question 2. Aïe, 2. Relevez dans le texte une subordonnée circonstancielle de but. هنا ايه قال لك جبدونا من النص جمله subordonnée هي جمله subordonnée اللي فيها لو بوت، باش باديه كتكون باديه ان سوبوردونون اداته ديال الهدف، وغنمشي ونقلب وغنلقاها غنلقاها كبيره باينه اللي هي هادي pour qu'il n'y ait pas de favoritisme. ما طلبوش منا ليكسبرسيون اون سوبوردوني هي الجمله اللي فيها لو سوبوردونون اللي هو بور كو، باش كنعرفوهم علاش قلنا لي سوبوردونون حيت فيه في الاخر كو، بحال كيف ما قلت لكم اخر حصه في كو بويسكو باسكو هادو كيتسموا دي سوبوردونون. اما كار ديال لا كوز واخا كنديروها في لا كوز ما كتسماش ان سوبوردونون، كتسمى اون كونجونكسيون دو كورديناسيون. الوغ الجمله اللي فيها لو بوت لا سوبوردوني هي هادي pour qu'il n'y ait pas de favoritisme. ملي كيطلبوا منك اون سوبوردوني يعني الجمله، ولكن ملي كيطلبوا منك ان سوبوردونون على فان ان تي راه بغاو منكم غير ليكسبرسيون. الوغ pour qu'il n'y ait pas de favoritisme هي لا فراز لا سوبوردوني دو بوت. وغادي نكتبوا شنو السؤال هذا؟ السؤال الثاني ا. الوغ السؤال الثاني ا ونكتبها باش تنسى باش ما تنساوهاش. سوبوردوني انا غادي نكتبها باش تعقلوا عليها. سوبوردوني دو بوت هي كالتالي، وغادي ندير جوج النقاط راه مكتوبه في النص اللي هي pour qu'il n'y ait pas pour qu'il n'y ait pas de favoritisme. Favoritisme. D'accord? Je suis d'abord B.
ب عندنا فين هي هي ب relier les deux phrases suivantes de manière à exprimer le but. هنا ما حددوش لكم هذه الجمله هي ما حددوش لنا فيها واش غندير فيها لو اكسبرسيون. عطاونا اكسبرسيون ديال لو بوت اللي بغيتي، يا اما سوبوردونون يا اما بريبوزيسيون. حنا الجمله غنكتبوها وهي شويه راه معنفجه، اما فهمتش كيفاش تدير لكم الجمله شويه، راه غادي تقرا هي فيها واحد الفخ، فيها واحد الفخ. انا غنكتبها باش تردوا معايا البال ليها. وغادي ندير رقم ب ياك. الجمله هي كالتالي: محمد respecte محمد respecte et motive les employés. C'est la première phrase. Point. La deuxième phrase: l'entreprise que Mohamed هذه راه صعيب تعرفوها. واخا داك لو طون داك لو فيرب تاع هاد محمد ماشي مشكل، تيبقى هو، ولكن ما عرفتش انا ما علاش ما نعطوش حاجه بسيطه. اي لا ميور دو لا ريجيون. قالوا لينا في هاد الجمله غادي نربطوا الجمل بجوجهم بواحد ليكسبرسيون ديال لو بوت. واش كنت نقول لكم دائما لو بوت فين كنلقاوه؟ هو الجمله الثانيه. اذا الجمله الثانيه هي هذه هي اللي فيها لو بوت. داكوغ. الوغ اول حاجه قبل ما نشوفوا واش غنستعملوا فيها كما قلت لكم اخر حاجه واش دوك اللي فيهم كو ولا دوك اللي فيهم دو، نشوفوا بعدا لو سوجي ديال كل جمله ونمشيو لا بروميير فراز نقلبوا على لو سوجي تاعها نلقاو محمد هو لو سوجي. لا دوزيام فراز لو سوجي تاعها هو لونتربريز هو الاول. اذا اش بان لكم هذا لو سوجي محمد ماشي هو لونتربريز، يعني مختلفين. اذا هنا غنستعملوا لي زيكسبرسيون اللي فيهم في الاخر كو، بحال بور كو، بحال افان كو، بحال اللي فيهم كو، يعني غنتبعوا لهم لو سوبجونكتيف. داكوغ. اول حاجه الجمله اللي ما كتبدلش هي لا بروميير، وغادي نكتب محمد respecte et motive les employés. وبلاصه النقطه اللي كاينه هنا غندخل واحد اكسبرسيون ديال لو بوت، مثلا pour que ولا afin que. دارونا pour que في النص، نديرو حنا afin que داكوغ. ولكن لو فيرب اللي غيتبع afin que غيتصرف لو سوبجونكتيف. غادي نكتب لونتربريز حيت ما كتبدلش لو سوجي، حيت ماشي بحال ما غنمسحوش. afin que l'entreprise que محمد dirige. لاحظتوا بان لو فيرب ديريجي ما بدلتليش لو طون، ماشي هو اللي غنردو في لو سوبجونكتيف. اللي غنردو في لو سوبجونكتيف هو اي، وغادي نقول سوا. علاش؟ لان لو فيرب ديال هاد لو سوجي ماشي هو ديريج. هاد لو ديريج عنده شكون هو كيديريج؟ محمد هو اللي كيديريج. اذا هاد لو فيرب عنده علاقه بهاد محمد. اما لو فيرب ديال لونتربريز راه هو اتر، هو هذا هو لو فيرب ديالها. اذا هذا هو اللي غنبدلو لو سوبجونكتيف، وغادي نقول كو محمد ديريج سوا لا ميور هذا ما عرفتش علاش هذا الامتحان فيه هذا الفخ هذا، والله ما عرفت لحد الان. حنا كنحاولوا نقلبوا على البساطه. الوغ من لقيتو بقيت تنشوف هو نورمالمون راه سال، ولكن التلميذ راه شوف هاد القضيه راه كون خليتوه شتيكم ما انتبهتوش ليه هكا خليتوه راه صحيح، راه بحال راه كيشبه لو سوبجونكتيف، ولكن ها اللي غيتصرف. داكشي باش ردوا البال. شكون هو كيديريج؟ محمد. اذا هذا عنده علاقه بلو فيرب محمد، بلو نون محمد. حنا خصنا نقلبوا على لو فيرب ديال لو سوجي اللي هو هذا. اذا هو لو فيرب اتر، وغادي نقول سوا لا ميور. صافي. شو دابا نشوفوا السؤال رقم
سؤال رقم 3. Reprenez les deux phrases suivantes de manière à employer une subordonnée عمر خطأ الثاني عاوتاني circonstancielle de cause. قال لك هاد الجملة هادي Jean a peur d'affronter son père. Il ne s'est jamais plaint publiquement de sa situation. قال لك هاد الجملة غتعاودها تعاود تكتبها ولكن غتستعمل فيها une subordonnée ماشي subordonnée. وعباد الله راه هاد الناس ان subordonnant à la fin un t subordonnée راه الجملة un subordonnant de cause ديال السبب. اذا هنا ما غاديش نديرو كاغ ما نقدروش نديرو كاغ حيت كاغ ماشي سوبوردوني اما غنديرو باسكو يا اما غنديرو كوم يا اما غنديرو بويسكو يا اما غنديرو فيكو. اذا نتوما كتعرفوا كاينه باسكو اللي كدار في الوسط وكاينه بويسكو اللي كدار اما في الاول راس الجمله او في الوسط كتدي مع جمله لاكوز وكاينه كوم وكاينه فيكو. اش غنديرو في الاول؟ اول حاجه غنقراو الجمله وغنقلبوا على فين كاين بعدا لاكوز وغنقراو Jean a peur d'affronter son père. Jean كان يخاف من أن يواجه أبوه. Il ne s'est jamais plaint publiquement de sa situation. لم يشتكي علنا على وضعيته. D'accord? Alors أنا شبان لكم فين كاينة لا كوز؟ Jean a peur d'affronter son père. Il ne s'est jamais il ne s'est jamais شنو قلنا plaint publiquement etc. Alors الا لاحظتوا قريتوا الجمله مزيان غيبان لكم بانه شويه صعيبه راه ما ساهلاش. Jean a peur d'affronter son père هي الجمله اللي فيها لا كوز. اذا مادام ان هذه الجمله هي اللي فيها لا كوز اذا نستعملوا مع ليكسبرسيون اللي كتكون في راس الجمله بلا ما نمشيو نديرو باسكو كتكون في الوسط. ملي كتكون في الوسط انا خاصني نقلب الجمل ولا قلت الجمل تاع هادو غنقلبهم غترجع هنايا جون وجون غترجع اللهم ما نقلبوش على المشاكل. مادام انني لقيت لا كوز هي رقم 1 نستعمل معاها لي زيكسبرسيون اللي تيكونوا في رقم 1 بحال كوم فيكو ولا بويسكو صافي بلا ما نبقى نبرز راسي. وغادي ندير يا اما غادي ندير شنو السؤال هذا سؤال ثالث يا اما غندير فيكو ولا كوم ولا بويسكو بيان سور ماجيسكول هدا في هادو غادي دير ولا ايتون دوني كو اللي كنا شفنا ايتون وغنديرها ماجيسكول ايتون دوني كو هادو كاملهم نقدر نديرهم مع الجمله داكور. وغادي ندير ايتون دوني كو جون étant donné que Jean a peur d'affronter son père, il ne s'est jamais plaint telle situation. Ça va? يا إما غنقول vu que Jean a peur d'affronter son père ولا comme Jean a peur d'affronter ولا puisque Jean. إلا أنت مثلا أو أنتي ستيتي أنك ديري مثلا باسكو أنا ردي معايا البال باسكو ردي معايا البال لأن باسكو فين كتكون في الوسط كتكون أو ميليو في الوسط يعني بين الجملتين. إذا شنو خصك ديري هذيك الجمله اللي فيها لاكوز اللي كانت هي الاولانيه غادي نردوها هي رقم 2 ولكن تا هادو غيتبدلوا. اذا هنايا كاينين بزاف الخدمه نعطيك انا غير مثال باش تعرفوا. وغادي نقول غنقبض هاد الجمله الثانيه il ne s'est jamais plaint dans sa situation غنكتبها هي الاولانيه ولكن ما غنبداش اللي غندير بلاصتو Jean ne s'est jamais plaint de sa situation. كاين هذيك بيبليكمون ما كتبتهاش ماشي مشكل داكوغ. وغادي ندير باسكو غندير ابوستروف لان غادي ندير بلاصه جون غادي ندير il parce qu'il a peur d'affronter son père. داكشي باش قلت لكم من الاحسن
الا كانت الفراز اللي فيها لاكوز لقيتوها هي رقم واحد في الجمله بلا ما تخربقوا هذا الشيء استعملوا معاها لي زيكسبرسيون تيكونوا في راس الجمله والنيوروسكوب. Alors, نمشي دابا la question 4. Reprenez les deux phrases suivantes. يعني غتعاود تكتب الجمل بجوج تانيين de manière à exprimer la conséquence. La conséquence. نعبروا على النتيجة. هالجملة. L'employé est malade. هاد الموظف أو هاد العامل مريض. Il n'a pas fait son travail. لم يقم بعمله. إذا الجملة اللي فيها la conséquence باينة هي هادي. النتيجة ديال المرض ديالو هو أنه لم يقم بعمله. وهنا نديرو اللي بغينا. ونقدروا هنا في الوسط حيت نتوما كتعرفوا بانه لا كونسيكونس ماشي بحال لا كوز. لا كونسيكونس الجمل لي زيكسبرسيون ديالها كاملهم تيكونوا في الوسط. وغنقول مثلا لومبلويي اي مالاد سي بيان كي نا با في سون ترافاي دونك اي نا با في ابو خديك دونك انا ما كنبغيهاش دو سورت كي نا با في سون ترافاي طالما ما نقولوا داكوغ. وغادي ندير رقم 4. L'employé est malade. Est malade. حيت la conséquence هي رقم جوج. يا إما ندير si bien que ولا de sorte que راكم عارفينهم les expressions ديال la conséquence كاينين بزاف. عطا الله ماشي غير دول اللي كاينين بزاف انا ما غاديش نكتبهم كاملهم. si bien qu'il n'a وما كنبدل والو في لو طون qui n'a pas fait son travail. داكوغ يا اما نقول هادي اما نقول هادي ولا اكثر صافي. هذا بالنسبه للتمرين رقم 4. تمرين رقم 5. تمرين رقم 5. relevez dans le texte deux mots ou expressions appartenant au vocabulaire du travail. قال لك غتجبد ليا من النص جوج ديال الكلمات او جوج ديال العبارات. جوج ديال الكلمات او جوج ديال العبارات يعني اكسبرسيون اللي كتكون من 3 الكلمات او جوج. كاين ثاني الفوكابولير ديال الشغل لو طرافاي. كاينين بزاف انا غنجبدهم لكم وديك الساعه نتوما صحوا. الا عندكم شي خطا صحوه صافي. وغادي نكتبوا لو طرافاي. انا غنجبد كلشي ولكن نتوما نهار الامتحان كما تنقول دائما داكشي طلبوا منكم ولا جبدوا جوج. كاين لو فيرب ترافايي كتبوه كيف ما مكتوب لو فيرب ترافايي واحد. كاين كذلك باتي شو rien que ça charge de travail هذه اكسبرسيون. هذا امو هذا مو كلمه. هذا شارج دو ترافاي اكسبرسيون عباره كتكون من جوج 3 الكلمات. الوغ شارج دو ترافاي. كاين عاوتاني سالاريي الاجراء هذه حتى هي كلمه يعني ان مو. سالاريي سالير الاجره حتى هي عندها علاقه بالخدمه حتى هي ان مو. كاين عاوتاني سور ترافاي يعني الخدمه المطوبله المعوده سور ترافاي. كاينه عاوتاني جو كخوا شي اللي كاين وكاينه حتى لا جو كخوا با. شوف واش كاينه اور سوبليمونتير. اور سوبليمونتير زعما تكون كاينه وي. كاينه كذلك اور سوبليمونتير الساعات الاضافيه. ديك الساعه نتوما الا شي حاجه ما انتبهت ليهاش جبتوها كتبوها لي في لي كومونتير فيسبوك وديك الساعه راه غادي نصحح لكم. نشوفوا دابا لا كيسيون نيميرو 6. ان امبلويي سيت ابسونتي. قال لك واحد العامل تغيب ياك. Le directeur de l'entreprise émet une hypothèse pour expliquer cette absence inhabituelle. قال لك يعني مدير ديال هذه المقاولة أو هذه الشركة يقدم فرضية لكي يشرح هذا الغياب الغير معتاد. Elle dirait d'accord يعني شنو غادي يقول لنا
هنايا هادي اللي قدامكم اللي قريت عليكم دابا، هادي راه وضعيه، يعني c'est une situation de communication. نعاودها. un employé s'est absenté, le directeur émet يعني يقدم فرضيه pour expliquer cette absence inhabituelle. que dira-t-il؟ شنو غادي يقول؟ الوغ الفرضيه كيف ما قلت لكم دائما الفكره الاولى راه كاينه عندنا تمايا اللي هي هذه. الفكره الاولى هي هذه، داكوغ. دائما عقلوا عليها. دائما الفكره الاولى اللي غتكتبوا في ورقتكم هي هذه الاولانيه تاع النقطه هذه، كتكتبوها نتومايا، ولكن كتكملوا من عندكم فكره اخرى ديالتكم نتومايا. الوغ اول حاجه غادي نكتب الفكره اللي حطوا ليا. غادي نكتب ان امبلويي سي ابسونتي. ان امبلويي سي ابسونتي. هادي بحال المدير اللي قالها ان امبلويي سي ابسونتي، وقال لك كمل الجمله عن طريق طرح الفرضيه. الفرضيه اللي غنقولوا حنايا كيفاش، يعني علاش هذا تغيب. حنا تنقولوها مثلا واحد التلميذ اللي هو ما حاضرش في القسم، تنقولوا واقيلا مريض. ملي تنقول هذيك واقيلا مريض، اذا راه كنعطي واحد الفرضيه اللي انا ما متاكداش منها. نفس الشيء غادي نقولوا هنايا ان امبلويي سي ابسونتي، وغادي ندير واحد الفاصله وغادي نقول ولكن هنايا الفرضيه اللي غنقدم انا غنستعمل فيها لو كونديسيونيل بريزون، لانه باش كنقدم الفرضيه وغادي نقول il خصني نكون عارف الفكره il serait malade. حيت انا واحد الشخص كيخدم عندي دائما، واحد النهار ما جاش، غادي نقول يقدر مريض، وغادي نكتب لو فيرب غنصرفو. ما ديروش ليبوتيز، عمركم ديروا لو فيرب في لو بريزون ولا في لو باسي كومبوزي، ولا يا اما لو كونديسيونيل بريزون يا اما لو سوبجونكتيف. والاغلبيه حطوه في لو كونديسيونيل بريزون، وغنضيف عليه واحد الاكسبرسيون ديال ليبوتيز اللي هي بوتيتر. هذه ديروها مع جميع الجمل اللي كيطلبوا منكم. دخلوا هاد سميتو ديروا الكونديسيونيل حتى باش نطلبوا منكم، ماشي بالضبط هاد لو فيرب. المهم يكون هنايا كونديسيونيل بريزون زائد هاد بوتيتر باش تبينوا بان هنايا قدمتوا واحد الفرضيه. هذه كتسمى هيبوتيز. باش عرفناها هيبوتيز حيت استعملنا فيها لو كونديسيونيل و بوتيتر. صافي. نمشي دابا نشوف وقيلا هذه هذه دابا غادي نشوف بي. قال لك un jour après يعني من بعد واحد النهار l'employé se présente au bureau du directeur. هذا الشخص اللي كان مريض كيجي عند المدير. il justifie son absence يعني كيبرهن او يعطي دليل على الغياب ديالو en faisant une concession. يعني هو كيدير واحد لا كونسيسيون. كو ديغاتيل يعني ماذا، يعني غادي يتقبل الفكره ديال المدير وغادي يعاود يرفضها. يعني هنا بحال قال لي المدير مثلا، بحال قال لي المدير كان عليك تعلمنا بانك مريض، لان شنو وقع هنايا. المدير ملي قال لنا في هذه الفرضيه بانه مريض، بانه غائب، ما عرفش علاش تغيب. نورمالمون خاصو يخبروا. حاجه غادي نقولوا واخا جوستومون هاد بي هادي جاتني شويه ممكن ما تعرفوش ليها في الامتحان. الوغ شنو غادي نقولوا حنا هنايا؟ مثلا غادي نقولوا مثلا نقولوا مثلا هو غادر. هنا لومبلويي غادي يقول وي vous avez raison. نديرو بحال المدير قال ليه علاش ما اتصلتيش بيا. oui vous avez raison, je dois vous informer que je suis malade. واخا صراحه هاد الستاب بي جاتني شويه ما ساهلاش. الوغ باش انايا تقبلت الفكره نتاع المدير هي هادي، استعملت وي vous avez raison. وي عندك الصح، خاصني نقول لكم نخبرك بانني كنت مريض. ونكمل بالرفض ديال الفكره. غنقول ليه مي مثلا يقدر يقول ليه مي j'ai perdu mon téléphone. تضر ليا تليفوني. مي j'ai perdu mon téléphone. هاد رقم 6 بي واخا نشرح لكم حتى هنايا، راه الا ما كانش عندكم الفكره ولا ما تشرحت لكم مزيان في القسم بيتيت ما تعرفوش ليها، لانه فريمون انا جاتني صعيبه. انا باش نخرجها جاتني في شكل، جاتني في الاول ما فهمتهاش مزيان، وتنقول كيفاش دابا التلميذ انا اللي استاذه وكيفاش هو غادي تجي كيفاش غيتعامل معها.
D'accord. نمشيو دابا للإنشاء. جو كخوا صافي سالينا. نمشيو لا برودكسيون إكريت. Alors, écriture. في l'écriture اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا un de vos parents يعني واحد يعني un de vos parents père ou mère يعني يا اما بالاب تاعك او الام ديالك est en voyage يعني كان في سفر. il est inquiet كان مقلق او كان مخلوع باسكو un de vos proches يعني واحد من الاقرباء ديالك يا اما اونكل خالك ولا عمك طونت خالتك ولا عمتك كوزان ولد عمك ولا ولد خالتك est très malade كان مريض. vous rendez visite à ce malade انت كتمشي كتزور هاد المريض هذا et vous en informez votre parent وكتمشي كتخبر واحد من يا اما باك يا اما امك pour le rassurer باش تطمئنوا عليه. الوغ شنو هو السؤال؟ هادشي راه غير سيبور باش يعاونكم ولكن ما كاينلاش. قالك vous racontez à votre parent ce qui s'est passé pendant cette visite. غتعاود ليه اشنو وقع اثناء الزياره. داكوغ. vous lui expliquez pourquoi l'état de santé du malade s'améliore. غتعاود تشرح ليه كيفاش الحاله الصحيه ديال هذا المريض غدا كتحسن. ثالثا vous lui donnez votre avis sur l'utilité des visites médicales وغتعطيه الراي ديالك حول اهميه سميتو الزياره الطبيه المسبوقه زعما قبل ما يوقع شي مشكل avant de tomber malade يعني قبل ما يمرض الواحد. اذا معناه شنو المعنى نتاع النص؟ واش تاع هذه تاع لا برودكسيون كريت جاتني شويه ما كثيره شويه ما سهلش انك تصاوبها. قال لك مثلا الاب تاعك او الام ديالك كانوا في الخارج ماشي في الخارج بلوتو مسافرين شي قنت وساقوا الخبر بان واحد من العائله ديالك مرض يا جدك يا جداتك يا اللي كان وما عندوش كيفاش يجي تيرجع كيصيفطك انت باش تمشي تشوفو وتطلع الاحوال ديالو وتخبرو بالجديد كل نهار تقول لي اشنو كاين كيبقى هكا بينما زعما يصيفط واش حد. ابخي في الفقره الثانيه كتحكي للاب ديالك او الام ديالك كيفاش الطريقه باش كيفاش هاد المرض تحسنت الوضعيه ديالو. عاود ثاني من بعد كتعطي الاب ديالك واحد بحال شكل موعظه بحال شكل راي حول انه راه الرعايه الطبيه يعني خصنا نمشيو عند الطبيب مره باش نراقبوا الصحه ديالنا. الوغ انا نعطيكم النص داكوغ باش تكتبوه. نبداو على بركه الله. un jour قالك un de vos parents يعني ماشي بجوجهم واحد فيهم. un jour mon père شوف واش كتبان لكم مزيان. voilà un jour mon père était en voyage. حنا غادي نحاولوا نصيفطوه لشي بلاصه اللي باش نبينوا بان راه مستحيل يجي. alors un jour était en voyage à l'étranger. pour visiter ma grande sœur. Je suis restée seule à la maison. اللي كيحكي القصة هو ولد ماشي بنت. Je suis restée seule à la maison. Point. Après 3 jours et quand j'étais sur le point de sortir à l'école, mon père m'appela. appela راه فيها غير un seul L. m'appela استعملت لو باسي سامبل et m'informa. هنا حركات لي مقصر ومفاجئة ومتتالية. et m'informa que ma grand-mère
ma grand, ما فيهاش E, que ma grand-mère est très malade. Est très malade. Il me demanda de rester chez elle quelques jours d'accord. Alors نشرح لكم دابا هادشي اللي كتبت. Un jour في يوم ما mon père était en voyage. كان أبي في سفر à l'étranger إلى الخارج، يعني كان في الخارج، يعني خارج الدولة، pour visiter ma grande sœur لكي يزور أختي الكبيرة. Je suis restée seule à la maison، يعني بقيت في المنزل بوحدي. Après 3 jours، يعني بعد 3 أيام، et quand j'étais sur le point de sortir à l'école، كنت على وشك الذهاب إلى المدرسة، mon père m'appela، أبي سميتو يعني يتصل بي et m'informa وتيعلمني que ma grand-mère est très malade، كيعلمني بأن جدتي مريضة بزاف. il me demanda de rester chez elle، كيطلب مني نجلس عندها quelques jours، يعني واحد الأيام، بضعة أيام. d'accord. jusqu'à l'arrivée de ma tante، يعني طلب مني انني نجلس معها شي يامات بين ما تجي عمتي او خالتي. طونت اما كنقصدوا بها عمتي ولا كنقصدوا بها خالتي، يعني باش نبينوا لكم بان تا بنتها اللي هي خالته ولا عمته ساكنه بعيده في مدينه اخرى. الوغ بين ما تجي عمتي او خالتي فوالا pour qu'elle علاش pour qu'elle puisse prendre soin. alors علاش نجلس معاها حتى تجي خالتي باش هي تاخذ منها لكي تعتني بها، باش خالتي او عمتي تعتني بجدتي. بوان. داكوغ. وغادي نمشيو وغادي نكتبوا بان راه مشى عندها. لوغسكو انا راه هاد الفقرات راهي كنجي كنكتب، انا ما كنعرفش انا امتى ندير هادي ولا هادي، يعني ممكن نكتبها النص كله في دقه واحده في سطر واحد. لوغسكو جو سوي arrivée chez elle، يعني الجده ديالي. lorsque je suis arrivée chez نديرو ma grand-mère chez ma grand-mère. d'accord. je l'ai trouvée هنا درت نورمالمون اللي كيصرفوا بلوكسيليير افوا ما كياخذوش لاكور، كيبقى اكسون، ولكن هاد ال هادي il remplace la grand-mère. ملي كنديروا لو كومبليمون دوبجي قبل l'auxiliaire تنضيفوا e هنايا. d'accord. je l'ai trouvé dans sa chambre à coucher، dans sa chambre à coucher avec une de ses voisines. voilà. avec une de ses voisines. elle était انا غنعطي الحاله ديالتها، غنوصف الحاله ديالتها. elle était très malade. d'accord. elle était très malade. son visage هادي كنا شفنا l'expression son visage était blanc comme la mort. ياك شفناها était blanc comme la mort. point. quand elle m'a vu هي جدتي quand elle m'a vu
elle m'a. Alors, lorsque je suis arrivée chez ma tante, ma grand-mère, pardon, je l'ai trouvée dans sa chambre à coucher. وجدتها في غرفتها ديال النوم avec une de ses voisines مع برفقة واحدة من الجارات ديالها يعني واحدة أخرى مقابلاها. Elle était très malade كانت على جدتي كانت مريضة جدا. Son visage était blanc comme la mort. كان وجهها أبيضا كالموت. Quand elle m'a vu حين رأتني elle m'a esquissé un petit sourire. يعني حين رأتني حلا منحتني ابتسامة صغيرة يعني باينة بأنها مسكينة مريضة. Elle m'a esquissé un petit sourire. Point. J'ai appelé mon père. حيطلبوا منا أننا خصنا في الثانية في السؤال الثاني اش قالوا لنا في السؤال الثاني قال لك vous lui expliquez pourquoi لا باقي يلا غنبقاو مع باقي دابا حنا غنبقى نعاودوا ليه نوصفوا الاب ديالنا. J'ai appelé mon père. D'accord. J'ai appelé mon père pour l'informer. Monsieur pour l'informer. Pour lui informer. Pour lui informer que de son état. D'accord. De son état, je lui ai dit, je lui ai dit, bien sûr, la vidéo va dire pause pour être تكتبوا. Je lui ai dit, que sa peau était en feu. Que sa peau était en feu, ses yeux étaient pâles, et larmoyants, qu'elle avait les mains maigres, et gémissait la pauvre. هنا كنتصل باش كنوصل الحاله ديال الام ديالو. J'ai appelé mon père. اتصلت بوالدي pour lui informer لكي أخبره de son état بحالتها. Je lui ai dit قلت له que sa peau était en feu. قلت له بأنه زعما سخونة بزاف فيها الحرارة يعني الحما كله فيه بحال شعل فيه العافية. Ses yeux étaient pâles et larmoyants. عيناها كانتا صفراوتان يعني عيناها صفرين من الداخل et larmoyants وفيهم الدموع. Qu'elle avait les mains maigres وكانت يديها ضعيفتان يعني رقيقة بحال ضعف مسكينة. et gémissait la pauvre وتئن شنو هي كتئن بالألم شو هاد كيئن وتئن المسكينة. داكوغ يعني بقات فيه. داكوغ فوالا وما كملتش. que son état s'aggravait de plus en plus, que son état s'aggravait de plus en plus, et qu'elle doit être transportée d'urgence
à l'hôpital. قال ليه يعني قال ليه مسكينه كتأن يعني كتنين كو سون ايتا ساغرافي بان الحاله ديالها غدا كتدهور ليها دو بلوز اون بلو يعني على كل نهار كيل دوا اتر ترونسبورتي وخصها تمشي يجب ان تنقل مستعجلا الى المستشفى. داكوغ بوين. دابا غادي نمشيو نشوفو شنو غادي الابن شنو غايقول ليه على الحاله ديال الام ديالو وشنو هو الراي نتاع الابن في الاخر ديال التكست. الو غادي يقول ليه j'ai raconté là après 7 jours d'accord, après 7 jours j'ai appelé mon père pour lui montrer comment l'état de ma grand-mère s'améliorait grâce aux soins médicaux qu'elle a subis et je lui ai dit هنا اخر سؤال هو انت غتعبر على الراي ديالك. je lui ai dit qu'à mon avis les visites médicales sont très importantes avant de tomber malade. الوغ اش قلنا هنايا يعني خبروا بان خصها تمشي للسبيطار بحاله مستعجله. ابخي 7 جور يعني بعد 7 ايام جي ابلي مون بير اتصلت بابي pour lui montrer لكي أبين له comment l'état de ma grand-mère s'améliorait كيف حالة جدتي تتحسن grâce aux soins médicaux بفضل العناية الطبية qu'elle a subi العناية الطبية التي تلقتها. et je lui ai dit وقلت له qu'à mon avis بأن في رأيي أنا les visites médicales الزيارات الطبية sont très importantes مهمة جدا avant de tomber malade قبل أن نسقط مرضى. صافي جسبر أنكم تكونوا استفدتوا معايا شويه في هذه الحصه واخا ما دازش على المباشر. يلا اي حاجه بنت لكم ماشي هي هذيك لي كومونتير صافي. يلا نتلاقاو حصه اخرى ان شاء الله مع فيديو جديد. اعناكم الله.